السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نلقاكم الفيديو بصحه جيده. اليوم جبتكم حلقه جديده من المسلسل ديالكم الطيور المجروحه. البدايه غتكون عند اسيل، فانا تكون جايبه واحد الالعاب ديال الكينان ملي كان صغير. غتعطيهم السيده سميه. السيده سميه غتقول انا دوغ نعطيهم العمر هادو ديال الكينان ملي كان صغير، كنت كنقول له غنخبعهم حتى تتزوج وتولد ولادك ونعطيهم لك ونعطيهم لهم يلعبوا بهم. حتى التامر كان كيتمنى انه يتزوج ولد عنده تكون عنده زعما بنيته. هنا السي اللي غتبقى تفكر وبقى تقول ديك البنت انا هي اللي غادي نولدها لها. بعد غنشوفوا هنايا جميل غيكون كيهضر مع عائشه، يكون كتعرف لها بالحب ديالو. واحد اللحظه غيدور عنده غيجبرها ناعسه غادي يجلس ويبقى يقول لها شحال كنتينا مزيونه. ما كنتش زعما انا كنتوقع انني غادي نبغيك، ولكن انا هاد اللعبه هادي متاكد غتنتهي نهايه سعيده. فهاد اللحظه غتدخل جداته وماما ديال عائشه وغادي يسمعوا شنو كان قال. بعد غنشوفو السيدة سمية غتكون ودات عند عمر وغتمشي عنده وغتعطيه ديك الالعاب، وعمر غادي يكون مسكين معصب وداكشي، ولكن هي غتقول له الالعاب ديال الكينان ملي كان صغير وساعات غادي يهزهم وغادي يفرح وغادي زعما يبدا يلعب بهم. غنشوفو مريم يكون باقيين جالسين في الاجتماع ويكونوا كيهضروا ويكونوا كيف بحال اللي عارفين. كينان غادي يكون معصب من مريم، وتحسين غادي يكون كيحاول يستفزه بجميع الطرق. غادي يكون مره كيأدي في اليد ديال مريم، وكاينين غادي يكون كتجيه الغيره وغادي يكون معصب شويه. غتجي واحد المكالمه هاتفيه غادي يخرج يجاوب عليها. هنا مريم بقات تقول خصني ندير شي طريقه باش هكا نخرج نعلمو بشنو واقع. غتبقى تفكر شويه غتقول لهم سمحوا لي انا غادي نمشي للطواليت وغادي نجي. هنا غتوقف وغتمشي للطواليت. كاينه وميليس غادي تحسين وميليس غادي يبقاو يشوفوا في بعضهم. بعد غنرجعوا عند جميل وغادي يكون باقي كيهضر مع جداتو غتقول عافيه قوه عائشه. جداتو غتقول له شنو الصباح انت كتقول حنا ملي دخلنا جبرنا كتهضر بوحديتك كتقول بلي النهايه غتكون ديال اللعبه غتكون سعيده. اش من لعبه؟ وتما غادي يبقى مصدوم غادي يقول لا والو غير واحد اللعبه كنا كنلعبوها. ولكن عائشه نسات وغادي يبقى كيتفتف عليهم. غادي يقولون دابا انا خصني ندي عائشه باش تنعس في البيت ديالها. تما غتقول لهم غتقول لهم ماما عائشه خصني نهضر معاك ولدي ديها واجي نهضر معاك. غادي يقول لها واخا خالتي صفيه انا غادي ندي عائشه وغادي نرجع. انا غنشوفوه ماشي بعائشه حتى يدخل يديها زعما يدخل البيت ديالها باش تنعس وغادي يرجع عند صفيه. كي غيكون كيهضر في التليفون غنشوفوه حتى غتخرج عنده مريم وغتكون يعني تكون في واحد الحاله ديال التردد شويه. صافي غيدور هو غيشوفها غادي يمشي عندها وغادي يقول لها علاش جيتي للمكتب؟ واش جايه توريني السعاده اللي انت عايشه فيها ولا شنو ما جايه توريني؟ علاش بشمن وجه زعما ما جايه لهنا؟ وهي تبقى تقول له لا انا بغيت نهضر معاك. ولكن هو ماداش يعطيها فرصه باش تهضر وغادي يدخل وغادي يسمح فيها. واقفه تما هي سانت كتعصب تتعصب وما تعرف ما دير لانها كانت عندها فرصه باش تعلمو، ولكن هو ما عطاهاش الوقت طاش زعما فرصه باش تهضر معاه. في هاد الوقيته غتكون عمر باقي معصب. السيده سميه تكون كتقول له يلاه نمشيو للمعرض ديال السيارات وتقول له اسيل واش تمشي معنا؟ اسيل هنا غتقول لا انا حقا عمتي مريضه وخصني نبقى خالتي مريضه وخصني نبقى معاها. انت عارفه خصني اللي قابله. السيده سميه غتقول راه بصح عندك الحق صافي واخا. حنا غنمشيو انا وعمر. صافي غيمشيو بجوج بهم وسيله غتبقى في الدار. مريم غتكون كتبكي في ديك البيرو جالسه فيه غتكون كتقول يا ربي دابا أنا كيفاش غادي نقدر نوصل له زعما باللي تحسين شنو كيحاول يدير له ديك المشاكل. بعد غتهز واحد طيح ليها في كاتوت واحد ستيلو وغتكتب واحد الرساله غتكتبها في واحد الورقه. هنا غتحاول انها تعطيها له. بعد غنشوفو ميليس عفوا استيلا تكون خارجه ما توصل سيدة سمية للباب هي وعمر. وغتبقى تشوف مرات الباب وتقول لهم هنا اليوم غادي نبدا حياه جديده وغتكون فرحانه حيت بقات بوحديتها في القصر هي وتامر. غنشوفو هاد عائشه كتهضر مع جميل غتقول له ولدي راه عائشه كتطلب منك تطلق ولكن انا ما خصكمش تطلقوا. نتوما زعما تزوجتوا جدادين وعائشه راه ما كتعرفش تعبر المشاعر ديالها. راه هي كتبغيك غير هي زعما كتخبي على المشاعر ديالها. هنا غنشوفوا اسيل غتكون لبسات الحوايج وقدات الشعر وعدت المكياج وغتكون خصها تدخل عند تامر. هنا يكونوا كياكلوا بيتزا في الشركه يكونوا زعما ناشطين. حتى هنايا يقول له تحسين انا زعما بغيت ندي مريم لايطاليا باش زعما تاكل تما شهر العسل وتاكل بيتزا. غادي يقولوا ديك الراجل راه بصح راه ديك الراجل الاعمال يقولوا راه بصح ايطاليا مزيونه بزاف ما تفلتش هاد الفرصه. غادي يخرج ديك الراجل ضرب في التليفون. مريم غتقول لها تقول لها ملي تعطيني واحد المنديل. هنا مريم غتقول لها واخا تعمل ديك الورقه في ديك المنديل وغتعطيها لها. ملي تبقى تشوف فيها وغتشد ديك الورقه وغتجي تحت الطبله
وغتقرا بلي مريم كاتبه لها رساله بلي ان تحسين باغي يدير شي مشاكل كينان. هنا غتفهم شنو كاين ميليس. من بعد غنشوفوا هنايا جدته ديال جميل غتجي عند عائشه غتفيقها وغتقول لها نوض راه جميل ماما كتهضر مع جميل وما باغاش تخليكم تطلقوا، خصك تهضر معاه باش تخليكم في حريتكم. عائشه غتكون خارجه وغتسمع غتسمع بلي جميل كيهضر مع ماماها، وماماها تكون كتقول له زعما غير صبروا راه كلشي غيدوز مزيان. هو غيقول لها كون هانئه انا ما غاديش زعما غيكون فرحان حيت عائشه ماماها قالت له بلي عائشه كتبغيك. بعد غنشوفوا هنا تحسين غيكون يعصب كينان ملي يكون كيهضر كيشوف مريم وداك الشيء يكون دائما كيحاول يستفزو، ويكون كيحاول انه ولكن كينان غادي يبدا يهدر، يبقى يمعني على مريم وغادي يقول بلي كاين شي الناس كيبدلوا المبادئ ديالهم مجرد انهم كيطمعوا في دار وفيلا وطوموبيل ومجوهرات. هاد الناس يعني ما كرهناش نتلاقاوهم وما نعرفهمش كاع ولا عرفناهم نبزقوا لهم في وجههم. غادي يكون كيحشي الهضره لمريم. من بعد غنشوفوا اسيل غتكون جايبه واحد اتين لتامر، غتبقى تدق في الباب شويه ما داش يحلها، هي غتفتح الباب غتدخل لراسها غتنزل له اتي تما بغيت تنزلو هنا غيدور تامر وغيخرج من الحمام. هي غدور تشوفو غتفاجئ هي غتكون كتمثل. بعد غنشوفو مريم غتكون هنا بدات تدافع على راسها تقول لهم بلي لا ماشي هادشي دائما اللي كيكون كيبان للناس هو اللي كيكون حقيقه، راه كتكون شي حاجه مخبعه يعني ما كيشوفوهاش الناس. وتبقى تدافع على راسها تبقى كتلوح الهضره حتى هي على تبقى تلوح الهضره حتى هي لكينان. بعد كينان غتجي واحد المكالمات في غادي يخرج وهي غتبقى تقول خصني حتى انا ندير شي حاجه باش نتبعو، ونعاوتاني غتهرق عليها واحد الماء وغتنوض وغتقول انا ماشي نشوف حوايجي. غنشوفو عثمان غادي يجي عند ناريمان غادي يقول لها بلي انه شاف الورقه ديال الطلاق ديال عائشه وجميل وانه غيطلقوا وهو غادي يكون فرحان بزاف. بعد غنشوفوا مريم غتكون جات لعند كينان تبعه وغتبغي تهضر معاه. هو هنايا بقى يقول لها شنو باغا تقول لي، شنو باغا تلمح لداخل انت حتى خاك ما سقسيتيش عليه، خاك سمحتي فيه وخا كانت زعما ميليس كتصون عليك وداكشي ولكن انت ما ديتيهاش في خاك. وهنايا هي تبغي تهضر معاه ولكن هو يكون يقول لها يكون كيقاطع لانه يكون كيغوت عليها يقول لها شنو واش باغا تهضر معايا باش زعما الضمير ديالك يرتاح، راه الضمير ديالك ما غاديش نخليه يرتاح وانا ما غاديش نسمعك حيت ضحكتي عليا ودمرتيني. هنا غيخرج تحسين غادي يبقى يتصنت عليهم. هو يبقى يقول لها قول لي شنو كاين واش كاين شي حاجه، ولكن مريم هنايا تسها غتبقى تفكر نهار اللي كان تحسين كيهدد فيها كيهدد بكينان. هنا هي غتفكر وغتخاف على كينان عاوتاني وما غاديش تقدر تقول له، غتقول له لا ما كاين حتى شي حاجه. هو يبقى يقول لها يعني ما تحاولش تعتذر مني حتى انا ما غاديش نسمح لك ونخلي الضمير ديك دائما يعذبك حيت انت تخليتي ليا في اصعب الاوقات اللي كنت انا محتاج فيك وغادي تدخل وغادي يسمح فيها. هي هنايا غتبقى تجلس فوق الكرسي غتبقى تبكي حتى غادي يبقى يشوف فيها شويه غادي يجي عندها وهي تبقى تمسح الدموع. غادي يقول لها واش كاين شي حاجه، غتقول له لا ما كاين والو. صافي تما غادي يقول لها يلاه ندخلوا وغادي يدخلوا للمكتب. بعد غنتقلوا عند سمير وغادي يكون واقف في الحمام زعما مور ما دار واحد العلاقه هو واسيل وغيبقى يقول لا انا ما كانش خصني ندير هذا الشيء، انا راه ما كان انا زعما ديك السيده راه خدامه عندنا في القصر وهي باقا صغيره انا اللي بعقلي وما كانش خصني ندير هذا الشيء. غادي يكون جالس كيلوم في راسو، هي تكون في ناسه في السرير ديالو وغتكون فرحانه زعما حيت داك الشيء اللي كانت بغات توصلت ليلو. ومن بعد غتسمعوا خارج غتسمع بالنسبه باللي ناعسه وغادي يجي عندها غيبغي يقول لها زعما خصها تخرج ولكن هي غتعنقو غتقول له خلينا واحد 5 دقائق عافاك صافي. من بعد غنشوفوا السيده سميه غيكون وصل هي والشيفور وعمر للقصر. غادي يكون عمر ناعس غادي يطلعوا الشيفور من البيت ديالو. هنا غنشوفوا جميل حتى هو غيدخل عند عائشه وتكون هي ناعسه غيبقى يشوف فيها وغيبقى يوعدها بلي انه مالاش يخلي هذا الزواج يضيع. ويتفكر بلي ماماها كتقاتلو بلي خصكم تمشيو زعما شي شهر العسل ولا شي حاجه. غادي يقول راه خصنا نمشيو شي شهر العسل. غادي يهز البيسي ديالو غادي يبقى يقلب على شي دوله انه باش زعما يمشيو ليله هي وياه باش يمشيو بجوج بيهم. غادي يبقى يشوف فرنسا لان غادي تما يبقى يشوف باريس. شويه غنتقلوا لعند ناريما يكون جالس مع عثمان ويقول لها بلي انا غنتزوج بعائشه مور ما غطلق وبلي غنعيشوا حياه سعيده وعلاش لا يكون عندنا وليدات وتكون عندنا حتى شي بنيته ويكون فرحان بزاف. ناريما بقى زعما تحاول ان زعما تهدنو ولكن هو لا غادي يكون فرحان وثيق في راسو. سيدي سميه غتجي وغيمشي الشيفور بحالو غتبقى هي مع عمر وغتبقى تشوف فيه.
في المكتب غادي يكونوا جالسين كاملين بهم، حتى واحد اللحظه غادي ديك الرجل الاعمال يكون معاهم ويقول لهم اقترحوا زعما عليا واحد التصميم من هاد التصاميم اللي كاينين هنا بثلاثه، وكل واحد فيكم يعطيني الراي ديالو خصوصا السيدات. هنا يبقى كل واحد فيهم يعطي الراي ديالو، الا مريم تبقى ساكته. هنا يبقى يقول لديك الرجل الاعمال عافاك مريم انت تعطيني الراي ديالك، هي تبقى ساكته باش تبغي تهضر، ولكن حتى غادي يشد لها في يده ويتكال عليها بالعاني زعما باش تهضر باش دير الراي ديالها. مريم دوز ديك التصاور وغتبقى تشوف فيهم ديك التصاميم، شويه غتشد واحد التصميم ديك التصاميم اللي غادي تكون عجبها، ولكن هي غيكون بحال ما كاملش. هي غتشد واحد القلم غتبقى تحاول انها تكمل زعما ديك اللبسه، غتبقى تحاول انها تكمل على ديك التصميم ديالها. وهنا غيبقى يوقفوها، يبقى يقول لها تبقى تقول لها ميس ديك راه ماشي الورق ديال زعما ديال التفليه ديك راه تما تصاميم. هنا غيقول لها يكون تحسين كيشوف فيها، كاين غادي يقول لها غير خليها ترسم. من بعد ديك الرجل الاعمى يكون كيشوف فيها حتى واحد اللحظه غتكمل مريم ديك الرسمه كامله. داك التسمى تكون زعما دارت عليه واحد الاضافه وغتعطيها له، وملي غتعطيها له هو يتبهر بها، غتعجبو بزاف. يقول لها انا هذه هي اللمسه اللي كنت كنقلب عليها واللي كانت ناقصه عندي في هذا التصميم هذه، وغادي يكون زعما عاجبو الحال بزاف. كاينين غادي يبقى يشوف فيها، هو اصلا داك الاجتماع كله يكون كيشوف فيها واحد النظرات. بعد غنشوفوا سيدة سمية هنايا غتكون كطوي الحوايج وكتشوف عمر، تقول زعما مريم شوف شنو دارت، يعني دارت هادشي ماشي مزيان في كينان وفخاها. حتى واحد اللحظه غتقول نمشي نشوف ولدي تامر، غتكون تشد الباب وغتمشي عند تامر. انا غنشوفوها ماشيه في الكولوار عند تامر، ولكن تامر غادي يكون مع اسيل في الفراش. حتى واحد اللحظه اسيل غضرب الفيقه وغتقول عندك السيده سميه تكون جات وغتنوض بلاصتها. فهاد اللحظه تكون السيده سميه قربت بزاف للباب. اسيل غتنوض وغتهز الحوايج ديالها اللي كانوا في الارض. يلا هي غتكون هزت الحوايج ديالها، حتى واحد اللحظه غتسمع الدقه في الباب. هنا غتكون سيدة سمية كتدق، وغتكون لو شوك ديال اسيل ملي غتبقى تسمع الدقه في الباب. انا رجعوا للمكتب ويكون فرحان بديك التصميم، وغادي يقول لهم ديك الرجل الاعمى هذا هو التصميم اللي غادي نخدموا عليه، هذا هو التصميم اللي عاجبني. من بعد ملي غتجيها الغيره وغتهرق عليها واحد الكاس الماء، غتبقى تقول لهم سمحوا لي سمحوا لي، غتكون دارتها لها بالعاني. عائشه غنشوفوها تكون ناعسه في الفراش، غتكون زعما كتحلم بواحد الحلم خايب. غتبقى غادي ينوض جميل غادي يفيقها، ولكن هي زعما ملي غتفيق غتعنقو وغتبقى يبقى هو يهدنا شويه، يقول لها رجع تنعس. انا حبيت نكون وصلنا لنهايه الملخص، متنسوش ديروا لنا لايك واشتراك. الى اللقاء.